هاي طالب السهيل، مدرسة طالب السهيل، الطلاب طالعين اعتصام وفضوا اعتصامهم الشرطة وسادين عبد المحسن وواقفين حتى يعتقلون شكو واحد يوقف فيه، ويجبرونا ان نفض الاعتصام ويجبرونا ننطب للمدارس. حريتي ايش هاي؟